بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم رب الناس مذهب الباس اشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما ولا ألما إلا شفاه فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد فستبصر ويبصرون فستبصر ويبصرون فستبصر ويبصرون. ربنا الله الذي في السماء تقدس اسمك أمرك في السماء والأرض كما رحمتك في السماء فاجعل رحمتك في الأرض واغفر لنا حوبنا وخطايانا أنت رب الطيبين. أنزل رحمة من عندك وشفاء من شفائك على هذا الوجع فيبرأ بإذن الله. بسم الله الرحمن الرحيم. يا معلم إبراهيم الحكمة علمنا يا مفهم سليمان فهمنا ففهمنا سليمان وكلا آتينا حكما وعلما وسخرنا مع داود الجبال يسبحن والطير وكنا فاعلين. يا رب سليمان ويا رب إبراهيم ويا رب موسى وعيسى ويا رب محمد صلى الله عليه وسلم أخرجنا من ظلمات الجهل والنسيان برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم زدنا علما وارزقنا فهما برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم نورنا بنور علمك وأبعدنا النسيان برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين برحمتك يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى. بسم الله الرحمن الرحيم.
رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء سبحان من أمره بين الكاف والنون سبحان من أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون كن فيكون كن فيكون بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين وألقي السحرة ساجدين وألقي السحرة ساجدين قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى والله أشد بأسا وأشد تنكيلا فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين بسم الله الرحمن الرحيم وقل رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون إنه يراكم هو وقبيله من حيث لا ترونهم إنا جعلنا الشياطين أولياء للذين لا يؤمنون بسم الله الرحمن الرحيم نعوذ بكلمات الله التامة
من كل عدو وهامة ومن كل شيطان وعين لامة نعوذ بالله الواحد الماجد من كل عدو وحاسد ومن كل شيطان مارد. بسم الله الرحمن على عبده بقوله لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. نعوذ بكلمات الله التامات من غضبه وإقابه وشر عباده ومن همزات الشياطين وأن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إنا نحن عبيدك يا الله وأبناء عبيدك يا رحمن نواصينا في يدك ماض فينا حكمك عدل فينا قضاؤك. نسألك اللهم بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن ترزقنا الصحة والسلامة والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين. يا أرحم الراحمين برحمتك نستغيث يا الله. نستغيث بك يا رحمن نستغيث بك يا رحيم أن تؤيدنا بتأييدك يا الله وأن تنصرنا بنصرك يا رحمن وأن تعافينا بعافيتك برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم أنزل علينا دواء من دوائك وشفاء من شفائك وبركة من بركاتك ورحمة من رحمتك على هذه الأوجاع والأمراض والأسقام. فتبرأ يا الله فتبرأ يا رحمن فتبرأ يا رحيم برحمتك يا أرحم الراحمين. واغفر لنا حوبنا وخطايانا وهيئ لنا من أمرنا رشدا. إلهنا يا الله إلهنا يا رحمن إلهنا يا رحيم أنت رب المطببين ورب الطيبين. أنزل علينا ربنا دواء وشفاء ورحمة
على هذه الأوجاع والأمراض فتبرأ يا الله، تبرأ يا رحمن، فتبرأ يا رحيم، برحمتك يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. اللهم اشف مرضانا وصحح أجسادنا وشتت شمل أعدائنا وانصرنا على من عادانا برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم رب الناس مذهب الباس اشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك، شفاء لا يغادر سقما ولا ألما إلا شفاه. فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد، فستبصر ويبصرون، فستبصر ويبصرون، فستبصر ويبصرون. ربنا الله الذي في السماء تقدس اسمك، أمرك في السماء والأرض كما رحمتك في السماء، فاجعل رحمتك في الأرض واغفر لنا حوبنا وخطايانا. أنت رب الطيبين، أنزل رحمة من عندك وشفاء من شفائك على هذا الوجع فيبرأ بإذن الله. بسم الله الرحمن الرحيم. يا معلم إبراهيم الحكمة علمنا، يا مفهم سليمان فهمنا، ففهمنا سليمان وكلا آتينا حكما وعلما، وسخرنا مع داود الجبال يسبحن والطير وكنا فاعلين. يا رب سليمان ويا رب إبراهيم ويا رب موسى وعيسى ويا رب محمد صلى الله عليه وسلم، أخرجنا من ظلمات الجهل والنسيان برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم زدنا علما وارزقنا فهما برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم نورنا بنور علمك وأبعدنا النسيان برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين برحمتك يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى، تنزيلا ممن
خلق الأرض والسماوات العلا الرحمن على العرش استوى طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلا الرحمن على العرش استوى بسم الله الرحمن الرحيم رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء سبحان من أمره بين الكاف والنون سبحان من أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون كن فيكون كن فيكون بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين وألقي السحرة ساجدين وألقي السحرة ساجدين قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى والله أشد بأسا وأشد تنكيلا فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين بسم الله الرحمن الرحيم
وقل رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون إنه يراكم هو وقبيله من حيث لا ترونهم إنا جعلنا الشياطين أولياء للذين لا يؤمنون بسم الله الرحمن الرحيم نعوذ بكلمات الله التامة من كل عدو وهامة ومن كل شيطان وعين لامة نعوذ بالله الواحد الماجد من كل عدو وحاسد ومن كل شيطان مارد بسم الله الرحمن على عبده بقوله لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه نعوذ بكلمات الله التامات من غضبه وإقابه وشر عباده ومن همزات الشياطين وأن يحضرون بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إنا نحن عبيدك يا الله وأبناء عبيدك يا رحمن نواصينا في يدك ماض فينا حكمك عدل فينا قضاؤك نسألك اللهم بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن ترزقنا الصحة والسلامة والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين برحمتك نستغيث يا الله نستغيث بك يا رحمن نستغيث بك يا رحيم أن تؤيدنا بتأييدك يا الله وأن تنصرنا بنصرك يا رحمن وأن تعافينا بعافيتك برحمتك يا أرحم الراحمين بسم الله الرحمن الرحيم اللهم أنزل علينا دواء من دوائك وشفاء من شفائك وبركة من بركاتك ورحمة من رحمتك على هذه الأوجاع والأمراض والأسقام
فتبرأ يا الله، فتبرأ يا رحمن، فتبرأ يا رحيم برحمتك يا أرحم الراحمين. واغفر لنا حوبنا وخطايانا وهيئ لنا من أمرنا رشدا. إلهنا يا الله، إلهنا يا رحمن، إلهنا يا رحيم، أنت رب المطببين ورب الطيبين. أنزل علينا ربنا دواء وشفاء ورحمة على هذه الأوجاع والأمراض. فتبرأ يا الله، تبرأ يا رحمن، فتبرأ يا رحيم برحمتك يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. اللهم اشف مرضانا وصحح أجسادنا وشتت شمل أعدائنا وانصرنا على من عادانا برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم رب الناس مذهب الباس اشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك، شفاء لا يغادر سقما ولا ألما إلا شفاه. فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد، فستبصر ويبصرون، فستبصر ويبصرون، فستبصر ويبصرون. ربنا الله الذي في السماء تقدس اسمك، أمرك في السماء والأرض كما رحمتك في السماء. فاجعل رحمتك في الأرض واغفر لنا حوبنا وخطايانا. أنت رب الطيبين، أنزل رحمة من عندك وشفاء من شفائك على هذا الوجع فيبرأ بإذن الله. بسم الله الرحمن الرحيم. يا معلم إبراهيم الحكمة علمنا، يا مفهم سليمان فهمنا، ففهمنا سليمان وكلا آتينا حكما وعلما. وسخرنا مع داود الجبال يسبحن والطير وكنا فاعلين. يا رب سليمان ويا رب إبراهيم ويا رب موسى وعيسى ويا رب محمد صلى الله عليه وسلم، أخرجنا من ظلمات الجهل والنسيان برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم زدنا علما وارزقنا فهما برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم نورنا بنور علمك وأبعدنا النسيان برحمتك يا أرحم الراحمين.
اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين برحمتك يا أرحم الراحمين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى. بسم الله الرحمن الرحيم. رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. سبحان من أمره بين الكاف والنون. سبحان من أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. كن فيكون. كن فيكون. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. ما جئتم به السحر إن الله سيبطله. إن الله سيبطله. إن الله سيبطله. إن الله لا يصلح عمل المفسدين ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون. فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون. فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين. وألقي السحرة ساجدين. وألقي السحرة ساجدين
قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى والله أشد بأسا وأشد تنكيلا فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم وقل رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون إنه يراكم هو وقبيله من حيث لا ترونهم إنا جعلنا الشياطين أولياء للذين لا يؤمنون. بسم الله الرحمن الرحيم نعوذ بكلمات الله التامة من كل عدو وهامة ومن كل شيطان وعين لامة نعوذ بالله الواحد الماجد من كل عدو وحاسد ومن كل شيطان مارد. بسم الله الرحمن على عبده بقوله لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. نعوذ بكلمات الله التامات من غضبه وإقابه وشر عباده ومن همزات الشياطين وأن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إنا نحن عبيدك يا الله وأبناء عبيدك يا رحمن نواصينا في يدك ماض فينا حكمك عدل فينا قضاؤك. نسألك اللهم بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن ترزقنا الصحة والسلامة والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين. يا أرحم الراحمين برحمتك نستغيث يا الله. نستغيث بك يا رحمن نستغيث بك يا رحيم أن تؤيدنا بتأييدك يا الله وأن
تنصرنا بنصرك يا رحمن وأن تعافينا بعافيتك برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم أنزل علينا دواء من دوائك وشفاء من شفائك وبركة من بركاتك ورحمة من رحمتك على هذه الأوجاع والأمراض والأسقام فتبرأ يا الله، فتبرأ يا رحمن، فتبرأ يا رحيم برحمتك يا أرحم الراحمين. واغفر لنا حوبنا وخطايانا وهيئ لنا من أمرنا رشدا. إلهنا يا الله، إلهنا يا رحمن، إلهنا يا رحيم، أنت رب المطببين ورب الطيبين. أنزل علينا ربنا دواء وشفاء ورحمة على هذه الأوجاع والأمراض فتبرأ يا الله، تبرأ يا رحمن، فتبرأ يا رحيم برحمتك يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. اللهم اشف مرضانا وصحح أجسادنا وشتت شمل أعدائنا وانصرنا على من عادانا برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم رب الناس مذهب الباس اشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما ولا ألما إلا شفاه. فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد فستبصر ويبصرون، فستبصر ويبصرون، فستبصر ويبصرون. ربنا الله الذي في السماء تقدس اسمك أمرك في السماء والأرض كما رحمتك في السماء فاجعل رحمتك في الأرض واغفر لنا حوبنا وخطايانا. أنت رب الطيبين، أنزل رحمة من عندك وشفاء من شفائك على هذا الوجع فيبرأ بإذن الله. بسم الله الرحمن الرحيم. يا معلم إبراهيم الحكمة علمنا، يا مفهم سليمان فهمنا، ففهمنا سليمان وكلا آتينا حكما وعلما وسخرنا مع داود الجبال يسبحن والطير وكنا فاعلين. يا رب سليمان ويا رب إبراهيم ويا رب موسى وعيسى
محمد صلى الله عليه وسلم أخرجنا من ظلمات الجهل والنسيان برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم زدنا علما وارزقنا فهما برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم نورنا بنور علمك وأبعدنا النسيان برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين برحمتك يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى. بسم الله الرحمن الرحيم. رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. سبحان من أمره بين الكاف والنون. سبحان من أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. كن فيكون. كن فيكون. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. ما جئتم به السحر إن الله سيبطله. إن الله سيبطله. إن الله سيبطله
إن الله لا يصلح عمل المفسدين ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين وألقي السحرة ساجدين قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى والله أشد بأسا وأشد تنكيلا فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. وقل رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون إنه يراكم هو وقبيله من حيث لا ترونهم إنا جعلنا الشياطين أولياء للذين لا يؤمنون. بسم الله الرحمن الرحيم. نعوذ بكلمات الله التامة من كل عدو وهامة ومن كل شيطان وعين لامة. نعوذ بالله الواحد الماجد من كل عدو وحاسد ومن كل شيطان مارد. بسم الله الرحمن على عبده بقوله لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. نعوذ بكلمات الله التامات من غضبه وإقابه وشر عباده ومن همزات الشياطين وأن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إنا نحن عبيدك يا الله وأبناء عبيدك يا رحمن نواصينا في يدك ماض فينا حكمك عدل فينا قضاؤك. نسألك اللهم بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك
أن ترزقنا الصحة والسلامة والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين. يا أرحم الراحمين برحمتك نستغيث يا الله، نستغيث بك يا رحمن، نستغيث بك يا رحيم، أن تؤيدنا بتأييدك يا الله، وأن تنصرنا بنصرك يا رحمن، وأن تعافينا بعافيتك برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم أنزل علينا دواء من دوائك وشفاء من شفائك وبركة من بركاتك ورحمة من رحمتك على هذه الأوجاع والأمراض والأسقام، فتبرأ يا الله، فتبرأ يا رحمن، فتبرأ يا رحيم برحمتك يا أرحم الراحمين. واغفر لنا حوبنا وخطايانا، وهيئ لنا من أمرنا رشدا. إلهنا يا الله، إلهنا يا رحمن، إلهنا يا رحيم، أنت رب المطببين ورب الطيبين. أنزل علينا ربنا دواء وشفاء ورحمة على هذه الأوجاع والأمراض، فتبرأ يا الله، تبرأ يا رحمن، فتبرأ يا رحيم برحمتك يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. اللهم اشف مرضانا وصحح أجسادنا وشتت شمل أعدائنا وانصرنا على من عادانا برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم رب الناس مذهب الباس اشف أنت الشافي، لا شفاء إلا شفاؤك، شفاء لا يغادر سقما ولا ألما إلا شفاه. فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد، فستبصر ويبصرون، فستبصر ويبصرون، فستبصر ويبصرون. ربنا الله الذي في السماء، تقدس اسمك، أمرك في السماء والأرض كما رحمتك في السماء، فاجعل رحمتك في الأرض، واغفر لنا حوبنا وخطايانا. أنت رب الطيبين، أنزل رحمة من عندك وشفاء من شفائك على هذا الوجع، فيبرأ بإذن الله. بسم الله الرحمن الرحيم.
يا معلم إبراهيم الحكمة علمنا يا مفهم سليمان فهمنا ففهمنا سليمان وكلا آتينا حكما وعلما وسخرنا مع داود الجبال يسبحن والطير وكنا فاعلين يا رب سليمان ويا رب إبراهيم ويا رب موسى وعيسى ويا رب محمد صلى الله عليه وسلم أخرجنا من ظلمات الجهل والنسيان برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم زدنا علما وارزقنا فهما برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم نورنا بنور علمك وأبعدنا النسيان برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين برحمتك يا أرحم الراحمين والحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى بسم الله الرحمن الرحيم رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء سبحان من أمره بين الكاف والنون سبحان من أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون كن فيكون كن فيكون بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس
الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون. فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين وألقي السحرة ساجدين قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى والله أشد بأسا وأشد تنكيلا فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. وقل رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون إنه يراكم هو وقبيله من حيث لا ترونهم إنا جعلنا الشياطين أولياء للذين لا يؤمنون. بسم الله الرحمن الرحيم. نعوذ بكلمات الله التامة من كل عدو وهامة ومن كل شيطان وعين لامة. نعوذ بالله الواحد الماجد من كل عدو وحاسد ومن كل شيطان مارد. بسم الله الرحمن على عبده بقوله لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. نعوذ بكلمات الله التامات من غضبه وإقابه وشر عباده ومن همزات الشياطين وأن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إنا نحن عبيدك يا الله
baik. وأبناء عبيدك يا رحمن نواصينا في يدك ماض فينا حكمك عدل فينا قضاؤك نسألك اللهم بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن ترزقنا الصحة والسلامة والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين برحمتك نستغيث يا الله نستغيث بك يا رحمن نستغيث بك يا رحيم أن تؤيدنا بتأييدك يا الله وأن تنصرنا بنصرك يا رحمن وأن تعافينا بعافيتك برحمتك يا أرحم الراحمين بسم الله الرحمن الرحيم اللهم أنزل علينا دواء من دوائك وشفاء من شفائك وبركة من بركاتك ورحمة من رحمتك على هذه الأوجاع والأمراض والأسقام فتبرأ يا الله فتبرأ يا رحمن فتبرأ يا رحيم برحمتك يا أرحم الراحمين واغفر لنا حوبنا وخطايانا وهيئ لنا من أمرنا رشدا إلهنا يا الله إلهنا يا رحمن إلهنا يا رحيم أنت رب المطببين ورب الطيبين أنزل علينا ربنا دواء وشفاء ورحمة على هذه الأوجاع والأمراض فتبرأ يا الله تبرأ يا رحمن فتبرأ يا رحيم برحمتك يا عزيز يا غفار يا رب العالمين اللهم اشف مرضانا وصحح أجسادنا وشتت شمل أعدائنا وانصرنا على من عادانا برحمتك يا أرحم الراحمين بسم الله الرحمن الرحيم اللهم رب الناس مذهب الباس اشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما ولا ألما إلا شفاه فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد فستبصر ويبصرون فستبصر ويبصرون فستبصر ويبصرون ربنا الله الذي في السماء تقدس اسمك أمرك في السماء والأرض كما رحمتك في السماء
فاجعل رحمتك في الأرض واغفر لنا حوبنا وخطايانا. أنت رب الطيبين، أنزل رحمة من عندك وشفاء من شفائك على هذا الوجع فيبرأ بإذن الله. بسم الله الرحمن الرحيم. يا معلم إبراهيم الحكمة علمنا، يا مفهم سليمان فهمنا، ففهمنا سليمان وكلا آتينا حكما وعلما، وسخرنا مع داود الجبال يسبحن والطير وكنا فاعلين. يا رب سليمان ويا رب إبراهيم ويا رب موسى وعيسى ويا رب محمد صلى الله عليه وسلم، أخرجنا من ظلمات الجهل والنسيان برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم زدنا علما وارزقنا فهما برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم نورنا بنور علمك وأبعدنا النسيان برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين برحمتك يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى، تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى. الرحمن على العرش استوى. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى، تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى. الرحمن على العرش استوى. بسم الله الرحمن الرحيم. رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. سبحان من أمره بين الكاف والنون. سبحان من أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. كن فيكون. كن فيكون. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين وألقي السحرة ساجدين وألقي السحرة ساجدين قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى والله أشد بأسا وأشد تنكيلا فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين بسم الله الرحمن الرحيم وقل رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون إنه يراكم هو وقبيله من حيث لا ترونهم إنا جعلنا الشياطين أولياء للذين لا يؤمنون بسم الله الرحمن الرحيم نعوذ بكلمات الله التامة من كل عدو وهامة ومن كل شيطان وعين لامة نعوذ بالله الواحد الماجد من كل عدو وحاسد ومن كل شيطان مارد بسم الله الرحمن على عبده بقوله لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه نعوذ بكلمات الله التامات من غضبه وإقابه وشر عباده ومن همزات الشياطين وأن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إنا نحن عبيدك يا الله وأبناء عبيدك يا رحمن نواصينا في يدك ماض فينا حكمك عدل فينا قضاؤك نسألك اللهم بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن ترزقنا الصحة والسلامة والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين. يا أرحم الراحمين برحمتك نستغيث يا الله نستغيث بك يا رحمن نستغيث بك يا رحيم أن تؤيدنا بتأييدك يا الله وأن تنصرنا بنصرك يا رحمن وأن تعافينا بعافيتك برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم أنزل علينا دواء من دوائك وشفاء من شفائك وبركة من بركاتك ورحمة من رحمتك على هذه الأوجاع والأمراض والأسقام فتبرأ يا الله فتبرأ يا رحمن فتبرأ يا رحيم برحمتك يا أرحم الراحمين. واغفر لنا حوبنا وخطايانا وهيئ لنا من أمرنا رشدا. إلهنا يا الله إلهنا يا رحمن إلهنا يا رحيم أنت رب المطببين ورب الطيبين أنزل علينا ربنا دواء وشفاء ورحمة على هذه الأوجاع والأمراض فتبرأ يا الله تبرأ يا رحمن فتبرأ يا رحيم برحمتك يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. اللهم اشف مرضانا وصحح أجسادنا وشتت شمل أعدائنا وانصرنا على من عادانا برحمتك يا أرحم الراحمين.